تضحك يا حيوان، تضحك بعد كل هلا والله ريان. أيوه. شو الاخبار؟ الحمد لله. ايش بك تضرب ولد عمك؟ السلام عليكم. اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map. اليوم معي ريان. ريانز هلا والله. أيوه. شو الاخبار؟ طيبين؟ ايوه الحمد لله صمخ يا راسك. ابوي. والله اشغلتنا. صوت pickaxe حلو يا اخي. اصبر. طب مو علي ابو قاسم. ابو قاسم إيه. طيب يقول لك هنا 50 level two في easy run، مو easy zero. death run، easy run اختصارها يعني. use code VSL. ايه VSL. المهم خلونا نبدا ما أدري. ال map. okay الو. الو. بس W يعني. شاكر. تعال تعال شوف. لا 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 لا. ايش فيك ترجع؟ ايش فيك ترجع؟ ما أدري. يعني خفت النار. يسمونه قرنتاوي ريان فخوخ. خلصت. طيب كنت بعطيك تحدي فيه $100 بس خلك. لا تعال. الوضع فيه $100. تعال نرجع. اذا خلصت ال map قبلي لك $100. okay؟ اشكرك. روح روح بالموت تكفى، روح بالموت. لا لا يا وسخ. لا والله حرام تطلع علي الفخ ليه؟ ما ادري وش وين اروح الحين. يا رب يزحلقونك في منطقة يا شيخ. يا زهر. الو الو. كنت تصير يا ساتر. لا لا مخي وينه؟ والله يا عيال ضيع. مخك ضايع يا رجل. انا طيحوني في مكان ودخلت في منطقة. والله انا ما ادري ايش قاعد يصير صراحة. وش okay حلو. ايش قاعد يصير؟ وقف انت، هدي اعصابك. والله من الغباء. وش ذا؟ بشرح لك. طيب اصبر. اشرح لي ترى اسحبك. الو وين رايح؟ وين؟ يا طيرني بعيد. انت اللي رايح بعيد تستهبل يا اخي. القنبلة مو بنا. ولا قلة ادب طيرني. وجع الله طيرتني ورا، طيرتني. عادي عادي. عرفت الخطة خلاص. والله العظيم سقطت. هرولة. شفته؟ شوف الهرولة. عندي فكرة. والله عندي فكرة. انقز في المربع الصغير بعدين انقز عندك. اخذ اثنين pause. اخذ اثنين pause صح. yep سويت، جيت بسويها قلت لي لا. ما قلت لك لا لانك مو قاعد. بالخاطر. يا عيال ضيع ذا الولد ضيع. نص ساعة ما خلصنا. انت وين قاعد تروح؟ يا اخوي طير على فوق، طير على فوق لا تصير غبي. نط على فوق على فوق على فوق. بس ثانية تكفى تكفى. يا لا معجزة يا ولد. بس بس هلا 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 هلا. يا رم. لا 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 اموت لا ما اموت. الو ايش هذا؟ easy easy boy. بعد 7 سنين وسواها بالغش بعد. والله العظيم مشكلة ذا الريال. 45 دقيقة لنا. وصلت. ايه easy. يلا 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 جاك. على تحت على تحت. السلام عليكم. صدمني يا عيال. اصبر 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 اصبر. لا لا وراك وراك انا واقف. اصبر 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 خليني اشرح لك. في $100 في $100. اتحداك تخلصها اتحداك تخلصها اتحداك. خلي الذكاء ينفع. $100 انت قلت ما ابغى ال $100 مشكلتك. مين قال ما ابغى؟ والله انك قلت. لا اسحب كلامي انا اسحب كلامي. ايش هذه؟ كذا ما يمديك تخلصها. جاتك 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 انقز انقز. قل انت قل انت. تضحك يا حيوان تضحك بعد كل هذا غبية. شفت ترجع على تحت. دم دم. اي يوه كيف اطيح الفخ هذا؟ watch and لا غلط. انا حي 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 والله قاعد اسبح. شوف هوب لا شوف بس كذا. okay لا. اما سويتها. وخر. صنع النبي وين رايح؟ خلصت اقول. اوف منك تعبتني، اوف اوف اوف. يا رجل. ايوه بس كذا. لا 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 لا. طعم الاستيعاب الصفر يا شباب، مو بالصفر، سالب 2. وقف وقف وقف. اوف منك، اوف منك. لا تسوي لا تسوي لا تسوي. وي. اوف الجوع. انا مخلصها. كيف انا مخلصها؟ مزاجك بالعكس. عيال وين مخها؟ دامك قاعد على الكرسي، دامك قاعد على الكرسي ليه ما توج؟ شوف ركز ركز ركز. ووب تهويش في الفخ على الكرسي. ارجع اقعد في الكرسي لا اشوفك تقوم. بس امشي. اخيرا اخيرا قاعد تهملني بس okay. الله الله. تكفى قل اخر level. ها؟ وش هذا؟ اوه الو الو. okay ايش قاعد تصير؟ ايش قاعد تصير؟ ما ادري وين قاعد اروح انا. وش ذا؟ okay neon. ميتون نايون. اعطاها حقت الخنزير. هو ايش تمرين لياقه هي ولا ايش؟ يمين يسار. انا قاعد العب مع واحد فنان مرة، انا قاعد زيه بالضبط، حاط رجل على رجل وقاعد اكل بعد. اصبر يا طيب. يا عبد الله اللي سكت، كنت بتكلم بس ساكت عشان تموت. لا اله الا الله. easy يا رجال. القم بس القم. ما انا قصد، انا ما انا قصد. القم القم بس القم القم. شباب اللي يبغى sound effect اعطيه رابط المقطع هذا MP3، يطلع اصوات تبي خنزير تبي كل شيء. كل شيء موجود موجود موجود. رابط المقطع هذا ب $20 ها شباب. الو. okay سكعت الطرف قسم بالله. لا. okay بسم الله. الله. okay هذه كذا بعدين فخ بسم الله. okay خلصتها. تكفون قولوا ان هذه اخر مرحلة، تكفون تكفون. اوه باقي باقي باقي. لا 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 كمل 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 عشان تاخرنا مرة يا عيال، فما يعني اذا وصل لي ريان وصل لي خذها $100، اذا ما وصل لي عاد GG. يا ساتر القرنتاوي وش ذا؟ الله يبشرك بالخير. اقسم بالله حسبت اني بموت. قاعد تشوفون lag حق النطه؟ يا ساتر ايش مسوي ذا؟ مجرم مجرم. اها مسوي، لو تشوفون النطه كيف ما فيها جاذبية. فين pause؟ ها؟ okay قاعد اغش كذا. اوه خلصتها. okay اللي بعده اللي بعده اللي بعده. ما عندنا وقت، مو ما عندنا وقت، من قال ما عندنا وقت. ايش قاعد تسوي انت؟ رحت بعيد، رحت بعيد يا ابوي. بعدك مرحلتين بس ما ادري وين اروح الحين. okay على هذه، بعدين على هذه، بعدين هنا، بعدين اخذ هذه واصغر وادخل هنا. okay ايش الرنده الخفيفة للدعامه ايش هذا؟ okay يعني دخلت هنا، دخلت هنا، بعدين وين اروح؟ okay بعدين ناخذ هذه مرة ثانية. نجرب الافخاخ كذا ود شلون يا عيال؟ الفخ الاول تم، الفخ الثاني تم، الفخ الثالث تم. الله عليك. بعد هنا لازم، يا ساتر. okay بعد هذه حلو. وال وش قلت؟ ايش فيني قلت والله ول. وش ذا؟ وش ذا ال parkour؟ okay على هذه. لا بيكون اسهل اصعب map. اوه خلصتها. خلصتها. بقنا ترى 50 مرحلة هو، 50 مرحلة هو. okay بس يا رب انه صح هذه. كيف خختك فين؟ okay حسبي ربي جل الله الله الله. اوه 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 اوه. okay هذه كذا بس تخشيش يعني. هل اذا لمست شيء اني اموت ولا شيء؟ اها استخدمها. okay okay يعني انا اطفق هذا. الله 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 الله. وهذه جربها كذا، وهذه جربها كذا، وهذه جربها كذا، وهذه جربها كذا. كذا خلص ال map؟ لا والله لا. وش النطه الغبية؟ okay bouncer bouncer هذا وشو؟ اوه في bouncer جواه damn. توقعت كذا. لازم تجربهم كلهم مع بعض. اللي بعده وشو هذا اللي شغل شيء؟ اتوقع شغل zone. لازم تاخر شوي عشان الفخ يفك. تكفى لا. الله يلا تكفون النهاية عاد. يا ساتر يا ساتر. وش ذا بعد؟ okay امه قفلتها. وربي خلاص طلعت روحي. والله ما الومك صراحة. كل ما اوصل ازحلي. لو ما اوصل ازحلي. الله سوالي surprise ونسولف. والله ميت عطش. okay okay انا الحين بخلص ال map. الحين بخلص ال map. متى بيخلص ال map يقطع شكلكم. okay هات هذا. لو لو okay ما انت شو خلصتها؟ يا ساتر يا ساتر. okay اعطونا نهاية ال map. What يا الهي يا الهي كم باقي في ال map؟ يا ساتر. okay نروح لهذه بعدين هذه. حلو خلصناها. اللي بعده والله تصميم map حلو والله جد حلو. وشو ذا؟ اطير؟ وش قاعد يصير؟ اطير وش قاعد يصير ياو؟ بعدين وين نروح؟ لا تقول لي اروح هناك كذا يعني. لا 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 قطع ام الفهاوة قطع ام الفهاوة. يعني هذه كذا. الله الحركة الله يا الحركة. بعدين هذا ما ينط، هذا ينط. ليه؟ ليه؟ ما ينط؟ ما ينط بعد ذا؟ كلها نفس الشكل يا عيال والله العظيم ما ادري. نقول ما ينط. لا لا ينط لا. يا الهي يا الهي. اسهل اصعب من 50 map. ادري ان العنوان لاحس مخكم بس صدق هذه. okay والله جامد هنا اللون يا اخي. okay بعده خلاص خلص ال map. فجأة surprise ليفلات جديدة تطلع، اشياء جديدة تطلع. تكفون نهاية ال map تكفون. GG اخيرا يا عيال اخيرا اخيرا. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. GG. هنا اسماء ال YouTuber اتوقع ولا اللي سوى ما ادري والله. خلصنا map خلصنا. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع يعجبكم. يا ليت ما تنسون زر ال like، يعني صراحة تعبنا في ال map تعب مو بصاحي. map سهل بس بنفس الوقت صعب، ما كذا مخك معلق، انا مخي معلق زيك. فبس اشوفكم على خير، سلام.